كاين هاي طلعوا شويه لي فيو نيتها ياسمين عندهم سام بداو يطلعوا. السلام عليكم. معكم لا بوتيك جيت سيت كيتس تاع شوفو. الله يسلمك. تاع شوبو. انا دايرين 50% واه ديجا راه على بالكم كيما الخطره اللي فاتت. نبداو منا الوغ 50% على كاع لي زارتيكل. عندنا هاد لي زونسومبل 3 بياس. هادو شحال يولو؟ يولو 145. هادو يولو 145. فيه لا فيست بول الجيلي وبول والبونطالون. كاين تاني هاد الفيستات هكا فوغور هادو تاع الكوير. سلام مرحبا بك. هادو يولو 695. هادو 695. هادو فيهم الاس. واه فيهم الاس وبقات حبه هنا الاس وحبه والام والام. كاين تاني هادو تاع بيبي فيهم حتى 24 مو هكا. خساره بعد. ولا كاين لي فغيزون. هادو تاع بيبي هادو راهم 65. هادو سي د لا مارك. ها راهم ابسوربا. ها راهم فيهم حتى ل 24 موا. فيهم 3 كولور. كاين هاد لا فيست تاني. هاد لي فيست تاع هادي كوسموس. هادي تولي 145 هكا 145. هادو تاني تاع فيات منا من تحت تاني 145. كاين هادو غارسون. هاد النوار. هذا النوار ولو 100 صايب بروحها بقات غير حبات. وهذه 95. هذا البلون تاني فيها لي طاي حتى ل 12 هكا حتى ل 12. كاين هاد لي جيلي تاني منا. هادو راهم 100. ها راه 100. وكاين منا التريكويات. التريكويات هادو منا كاع هادو هكا. هادو فيهم لي طاي حتى ل 12. شو بوغ سي البا بريمي. هادو راهم 40,000. ها راه. وكاين هادو راهم 50. هادو 50. شحال فستان تاع لا فيس هذيك 695. ها راهم تريكويت. هادو اشيام. واه هادو تاني 50,000. ها راهم. ها راهم فيات. لي فغيزون سيدي بالعباس. كاين لي فغيزون اختي واه ديري غير لا كوموند تاعك في فايبر ورسلي له فوطو تاع الصوالح اللي راكي باغيتهم. ها راهم لي بول فيهم حتى ل 8. ريني فيستات. ولا اختي بقاو غير هذوك الفيستات كملوا. هادو تاني 50. هادو تاني 50,000. ها راه هادو كيابي من. ها راهم كيابي. اي وريهم هادو. وكاين هادو تاني هاد لي سورفيت راهم 150. 150,000. ها راه فيها هادي شحال 16. كاين تاني هاد البيجامات راهم 75. 75. هادو راهم 1000 دينار. ها راه ها راه 500,000.
كاين تاني هادي 85 تاني فيها حتى 14 هادي، ها راها فيات. وكاين هادو تاع فروزن، هادو تاني راهم 75 فيها هكا وفيها في الغوز. واه هادو تاني لي بيجاما هادو كوطون، هادو تاني جايين دافين، تاني راهم 75 هكا. وري لها فيستات هذيك اللي واه وراها اللي قالت لي لي فيست، ها راهم لي فيست اللي بقاونا هادو في الاس تاع 695. وكاين هادي تاع كوسموس هادي راهي 145. وكاين تاني هادو، وهادو الكارسون 95. كوسميتيك تاعش كوسميتيك. لا ما عندناش اختي كوسميتيك. كاش سولد غير هو. هادو تاني التريكويات منا، هادو تاني منا راهم 50. ها راهم لي سويت غارسون. بيجامي تاع ولاد كاين 14 ولا 12. كاين مدام راهم 75. الحانوت في شوب البير بروميي. ها راهم لي ها راهم هادو كاع 50000 هاد لي بي. هادو تاني لي سويت واه ها راه فيه الغوز، الجري، الاورانج، فيه البلو، فيه تاني النوار. ها راه النوار، فيه الغوش تاني، ها راه النوار تاعه. وهادو تاع 40000 هادو كيما هادوك اللي كانوا من هيته. ها راه كاين فيات وكاين غارسون. وهادو تاني راهم 100000 هادو تاني لي سويت هادو راهم 100000. هادي تاني بيجاما راهي 75. هادو راهم 65. هادو منا 65. ها راه هادو كاع منا 65. واه هادو كاع منا 65. ها راه كاين غارسون كاين فيات. هذاك الغوز تاع فروزن فيه البلو فيه الغوز، يبدو من عامين حتى ال 14. هادوك فيست غري بونكتوي شحال لو بري. هادوك وينهم؟ هادوك كاين هادوك كوسموس 145 وهادوك تاني تحاتا جايين في الموف 145000. وعندنا تاني هادو تاع طومي، هادو فيهم من 2 حتى ل 10. هادو تاني راهم 75. فيه الجري وفيه البلو نوي. ها راهم. وكاين تاني هادي تاع سيمبا هادي تاني راهي 75 85. نزيدو نكملو مع تريكويات منا. ها راهم هادو كاع منا راهم 50. 40000 باطل لبسه تاع نسا، حنا 15000 اللي رايح على بالي لايف تاع نسا. هادو كاع من الناس وين راكم في البير برومييرتي. راهم لي بول منا كاع راهم 50000. كاين لي سويت وكاين لي طاي حتى ل 10 تلقي حتى ل 10. وري لهم هادو نتاع ما فيهمش واه وكاين تاني هادو هاد لي سورفيت منا، هادو ما فيهمش بروموسيون راهم 325 فيهم حتى ل 16. ها راه زيدي هذيك البلو. واه فيها تاني النوار فيهم حتى ل 16. هادو راهم 325 بيجامات 14. دوك نوري لك اختي
كوسموس شحال لاج فيها من 6 حتى ل 8 حتى ل 10 هكا. ولي بيجاما وراها لي قالت لي كارطابل شاريو عندكم؟ لا ما كاش اختي لي شاريو. ولي بيجاما ها راهم 65. ها راه كاين غارسون كاين فيات. كاين لي كولور. يا درا لا فيست كوير كي دايره لا فيست كوير هذيك طويله هذيك راهي 695. 780. عندنا تاني هاد لي غوب راهم هاد لي غوب شحال راهم 135,000 ها راهم. كاين هاد لي شوميز راهم 150 شوميز غارسون ها راهم 150,000. هادي راهي 100,000. هاد ليكات كيما هكا لقاونا هاد الحبات توالة حبة في الماغون. هاد لي فاس تاع الجين هادو كاع راهم 150,000 فيهم لي طاي حتى ل 12. ولي شوميز تاع الجين ها راه هادو لي فيست ولي شوميز فيهم حتى ل 16 فيهم حتى ل 16 فيها النوار والبلو كيما هكا. ها راها النوار تاعها هادو راهم تاني 150. هادو زارة ها راه تاني راهم 150,000. ها راهم لي فيست هادو تاني مع هادوك. عندنا تاني هاد لي غاباردين تاني راهم 150,000 فيهم لي طاي حتى ل 12 13. ها راه كاين توصيل واختي كاين لي فغيزون. لا طاي تاع الصغار كوبي كملوا بقاو غير هادو هكا في الفير ميليتير. ولي بوت هنايا تساوي الجين تاع بنات شحال. هاد لي بوت منا دوك نوريلك منا هادو راهم 85. هادو راهم 85 فيهم حتى ل 36 ها راهم. وهادو تاع الصغار فيهم 25 36. وهاد الصغار عامكم سلمي لي على الشيرات فاتي ياسمينه ورحمه الله يسلمك ونسلم عليكم. وهادو تاع الصغار هادو فيهم من 20 ل 25. هادو راهم 65. ها راهم كاين لي بوينتور لي كولور لي موديل. وهاد لي بوت اللي بقاو تاع كبار هادو راهم 100,000. ها راه هادو كاع منا راهم 100,000. وكاين هادوك لي بيجاما اللي وريتهم لكم هنايا تاع 65. كاين هادو تاع لي بيبي هادو راهم 65 تاني فيهم من 0 3 موا حتى ل 24 موا بيهم بالسروال تاعهم. كاين في الغوز كلير وكاين في الغوز فونسي. ها راه هادو تاني لي بيجاما تاع الصغار هادو تاني تاع صغار
هادو زوج ب 125000. ها راه وحده 65. ها راه هادو تاني تاع صغار. ها راه كاين فيات كاين غارسون. الله يبارك ولا يبط نتاع بيبي فيات. واه اختي راهم 65. وكاين تاني هادو تاني هادوك لي سوفيتمون تاع بيبي. هادو 75 الوحده وزوج ب 100000. ها راهم فيهم بلان موديل. ها راه كاين هكا غارسون. كاين تاني هادو هكا. هذيك تاع اللوطو هادي تاني. هذيك عطاني هذيك الاورانج. هذيك كاين تاني هكا فيات. كاين بزاف لي ديسان. سينو تدو وحده كيما هكا. هاد البيجاما مع هاد الغرونيير كيما هكا تاني ب 100000. ها راهم جايين كي غرونيير ومن تحت جايين محلولين. زوج ب 100000. هادو تاني هكا زوج ب 100000. تدو وحده هكا وحده بيجاما وحده غرونيير ب 100000. عندنا تاني هاد لي باسكيت هادو منا كاع راهم 100000. وين جاي المحل؟ الحانوت جاي في البير برومييرتي. ها راه نزيد نوري لكم لي موديل منا. ها راه كاين غارسون وكاين فيات. ها راه هادو ثاني من 100000. ها راهم هادو غارسون. هادي ثاني هادو فيهم حتى 36. راهم كاين ثاني هنايا بيبي. هذا ها فيهم لي كولور. فيها الغوز فيها الغوج. الحانوت فيه راه نواختي في البير برومي. ها راه كاين تاني هادي هكا تاني فيها حتى 36. وكاين هادو تاع غارسون. هادو من 20 يبدو من 20 حتى ل 36. ها راه اختي كاين التوصيل كاين لي بوينتور كاين ليفريزون اختي. واه لي بوينتور كاين هادو من 20 حتى ل 36. كاين تاني لي موكاسون. ها راه تاني هادو كاع راهم 1000 دينار. ها راهم لي موكاسون. كاين هذا عجبك. هذا تاني كاين لي موديل كاين بزاف. ربي يعاونكم ميرسي. كاين هكا هادو تاني راهم كاع 1000 دينار. واه لي بونطالون هاد لي بول هادو منا راهم 65. فيهم لي طاي كبار حتى ل 18 طون. واه لكن فوق دو طاي وكاع يلبسوا جايين كبار. ها راه هادو راهم 65. وكاين لي بونطالون تاع الجين. كاين بوي فريند. ها راهم كاين باديف.
ها راهم لي موديل. هادو راهم 95. لي باسكيت راهم 1000 دينار. 295 لي بونطالون. هادو ماش فيهم بروموسيون. كاين توصيل الاغواط. واختي كاين غير لا كومون تاعك ديريها باغ فايبر ورسلي لي فوتو تاع لي موديل ويرسلوا لك اختي وين ما راكي باغيه. ودروك نروحوا للسله. الوغ كاين هادو راهم 45000. هادو راهم 45000. كاين منا لي بول راهم زوج ب100000. ولا يلبس سروال وتريكو ولا سروال وتريكو ب100000. تريكويات فيهم اللارج. شكرا. خصني بوت ولا شيرفات تاع البنات. كاين اختي واحد ب50000. و سينون تدي سروال وتريكو ب100000. سلعتكم طوب. الله يبارك. الله يسلمك. كاين اختي ليفغيزون الغردايه. كاين كاين يميلو في لابا روحي من نسرين. ها راهم. وكاين لي بونطالون هنايا تاني فيهم اللارج. دوزون حتى 12 ها راهم. هادو زوج ب100,000. تقدي تدي زوج سراويل ولا زوج تريكويات ولا تريكو سروال. هادو تاني لي كولون 55,000. بوانتور باسكيت بور في كاين 32. كاين اختي هكا غير واحد. ها راهم لي موديل. كاين بزاف لي موديل ولي كولور. دروك نروحو لل غونويير تاع بيبي. هادو لي فيس هادوك تاع 95. شحال شو مالا عندكم لي روب فيات اج 1 اني 2 ans. اختي لي روب مازال. الله يبارك شابين بزاف. الله يسلمك. الحانوت في البير برومي. هادو لي غرونيير هادو وحده 75. كاين في العقيد وزوج كاين في العقيد لي سيرفات تاع البنات. دوك نوري لك اختي. وهادو زوج ب100,000 وحده 75 هكا. كاين كوطون كاين كاين كوطون. هادو جايين خفاف. كاين هادو تاع مشطه تاع اللي نقفهم قدام كيما لي بون كاع لي موديل. كاين فيات كاين كاع نتو كرت. كاين كاين تاني هادوك الانصامبل. هادو تاني 75 وزوج ب100,000. غدوه كون نجي نلقى تلقي ان شاء الله اختي. مرحبا بك. مرحبا بك. وين جيتو اختي؟ في البير بروميير اختي في وهران. هادو تاني فيهم من 3 موا حتى ل 18 موا. كاين تاني هاد البيجامات راهم 65 تاني بور بيبي. ها راه فيهم من 3 موا حتى ل 18 موا. ها راه كاين غارسون كاين فيات. ودروك بونيات لي بوني. ها راهم لي بوني 75 الواحد. كي تدي زوج 100 دينار ولا تدي بوني ولا غون. الله يبارك. تعجبوني من تقروا لي الميساج تردوا علينا. الله يسلمك. ولا تدي بوني ولا غون كيما هكا تاني ب100 دينار.
لي بوني كاين تاع شاشرة وكاين تاع شيرات. ها راهم العقيد في شتي اختي كلينيك دونتير زيان. هيا جاي اون فاس ليه، واه جاي باين جات سات غدوه ان شاء الله. ان شاء الله مرحبا بك. هادو لي بونطوفل، لي بونطوفل راهم 75 وزوج تاني ب100 دينار. تاني كاين غارسون كاين فيات وكاين لي بوينتور، كاين تاع الصغار وكاين تاع كاين باك تاني في السله. واه سينون كاين لو باك تدي جيلي كيما هكا بلوس بونطوفل بلوس بوني وبلوس هادوك السراويل تاع زوج بميل هكا تريكو والسروال. هادو كاع كيما هكا كيما راهم 5 صوالح ب 200. كاين هذا ثاني. واو كاين هادو لي كاب تاني تاع لي بيبي. هادو زوج ب 100 ولا تاني تديها في الباك. الا بغيتي تقلعي حاجه وتدي في بلاصتها هاد الكاب كيما هكا. كاين في الفيغ وفي الجون. وعندنا تاني لي بينوار. ها هادو راهم 45000 تاني لا بون كاليتي، فيهم من عامين حتى ل 14. ها راهم من فضلك خصني لي سيرفات تاع البنات دوك نوريهم لك اختي. ها راهم ها راهم هادو الصغار وهادو تاع الكبار. وكاين هاد لي بونطالون تاني تاع الكوير. هادو تاني خاطي لا بروموسيون. هادو راهم 295. ها راه بقاونا هاد لي طاي. وهاد الكومبيان كيما هكا هادي راها 145000 تاني تاع كوير. ها راه فيها تاني هكا في الغوص. ميرسي عابدين قيمة البارح. وراها اللي قالت لي لي سيرفيت. ها راهم لي سيرفيت تاع الفيات راهم 325000. ها وراها اللي قالت لي. ميرسي اختي يا با سوسي. وريتها لهم صاي. واه هادو. وهنا تاني لي بونطالون تاع الغارسون تاني راهم بروموسيون. هادوك لي بول تاع 65 فيهم في الغوج وفيهم في النوار تاني راهم 65. ها راهم هادو من 50000. عندنا هنايا 100000 هاد لي جوكينغ تاع الصغار. راهم منا كاع 100000. هادي منا راها 145000. ها راهم هادو تاني 100000. هادي منا تاني تاع الشيرات راهي 100000. هادو لي جوكينغ هنايا تاع انفون تاع بيبي عام. غدوة تحلو وقت نحلو 9:30 3 ساعة تاع الليل حالين. ها راهم هادو كاع منا راهم 100000. هادي تاع 75 تاع طومي. كاين تاني هادو هكا هنايا راهم 75 فيها الاورانج وفيها في الفيغ. هادي تاع 50. ها راه كاين تاني هادي هكا فيات. هادي تاني راهي 75. كاين لي جين سليم بنات تاع 100000. كاين اختي واه كاين راهم 75 سليم.
وكاين تاني هادو تاع 50,000، هادو تاني تاع الصغار عام عامين، راهم 50,000 تاع قطيفه. ها فيها لي كولور. هادو شحال يديروا اختي؟ هادو راهم 85 خويا. بيتو لي هادو لي كونفيرس ثاني هنايا راهم 85، راهم فيهم حتى ل 36 لي بوينتو. لاباس الحمد لله. بقاو لنا هنايا لي غوداس ولي بوت تاع غارسون. هادو منا راهم هادو راهم 145. ها راه فيهم تاني حتى ل 36. هذا هنايا 85. ها راهم هنايا تاني 85. تاني هنايا فيهم حتى 36. هادو تاني تاع فيات، كاين تاني هكا تاع فيات. ها راهم تاني هنا لي غوداس تاع فيات. ها راه فيه في الاورانج، في الغوز، كاين تاني تي هكا في الفيغ. هادو لي غوداس تاني تاع صغار، هادو تاني فيهم حتى 36. وكاين هادو، كاين تاني هذا صفات كلاسيك فيه حتى ل 36. هذا شحال راه يدير؟ 75. هذا راه 75. ما عندناش لي غوب اختي. وين في البير بروميي. وكاين تاني هكا، هادو تاني جايين طالعين كيما هكا. هادو فيات، هادو راهم 1000 دينار. ها راهم. هادو تاني تاع غارسون، هادو راهم 85. ها راه هيا. وهادو هما حانوت في البير بروميي. شوف نوري لكم كي جو طالعين منا على السونطرال. جو طالعين منا على السونطرال. ها راه الحانوت هنايا. ها راه هنايا وين المحل. ها كيما وريت لك اختي، تجي طالعه منا من السونطرال. ها راه السونطرال تحت. ها راه الحانوت هنايا. كاين جوكين، كاين اختي. ايوا مرحبا بكم.